البارح الحاج حمزة ولا ينصحه في سبيل الله، وكان فرحان كي صاب نعنوع هكا زعما داير courage وما تامنش. اسمح لي بغيت نقول لك، انا قريت في واحد الاخر وكل شيء وبكيت. اسمع لي، قالوا حمزة مات. يا ودي طلقوا في الدعايات ود الناس يا ودي عمي، هذو ما طلقوا حي ما طلقوا ميت. نيشان. انا من قال لي نعنوع قلت له يا ودي، يقول له باللي الحاج قال لك انا بكيت عليك ولا لا، وقال مسكين الاخر الحاج. من بعد سمعت حمزة يهدر عذابه وقلت هو هذه غير هضره وطيب. والله لا عند ربي انا قلت سمعته له. قال له ودي وقيلا غير نهار بلعت التليفون ما حليتش. أنا قال له قلت له ما عند ربي ولا لا، انا قلت له ولا لا، انا قلت له. اما لا نقول لك شنو تقول له. دروك يجي. معليش. إيه. قول له، شوف، قول له اليوم الحاج، شوف. قول له الحاج قال لك هما، قول له الحاج قال لك هما لا، الانسان اللي كيما هكا متبوع راه محبوب. والله نقول له قال لك راك محبوب. انت والله غير مش راك عارف وصايب. هذا كل اللي هذاك كان يدمر فيا انا فوقت لها. ها، أنا انا دبرت. مزيا، لا مزيا. بينك وبينك، انا ما مزيا. تدخلنيش. انا مزيا ككوني الناس. لا، أنا بعيد. قالوا لي هذاك انا هو ولا هذا اللي ككاني. ابراهيم. وقال لي هذاك، قال لي كنت قعدت معاه، قال لي عاودتوا لي تشمه كيما بكري. مع ابراهيم. وقال لي حز، قال لي حز ابراهيم، قال لي حز ولي يحشيها لك وتولي دير الشمه. حمزة. والساعة عيط لي واه، قال لي ولي غير فيكم منا وكاع. قال لي انت دير الشمه. قلت له انا يا ما يغيرني ما والو. قال لي من يولي يغير فيك ويقول لك دير الشمه وكاع. قال لي انت يا، قال لي كاع ما ديهاش فيه. قال لي قول له واه انا ما، قال لي وضرب الفول كيما كان قدامه وكاع. هذا عند ربي ابراهيم ولا لا خويا. وبارح زكروط وجا يضرب، بارح زكروط يضرب. شا قال لك؟ شا قال لك؟ باكروط نصحني. زكروط البارح قال لي خطيك، قال لي نستعرض بك، قال لي فرح بك مستقبل الشباب. لا، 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 لا. زكروط غير معايا يا حمزة، ما بغاش يهضر معاه، ما قيموش، قال له ما تهضرش معايا بالعاني. قال لك هاك زكروط، انا نقول زكروط يا حمزة ما بغاش يهضر معاه وصي. ولا لا. زكروط كون يطلعوا حمزة ويهضر معاه وكل شيء وكاع يدور عليك. لا، لا، حمزة ما يكذبش، حمزة يهضر صح. حمزة يهضر لي شان. انت يحرز روحك من ابراهيم. شكون ابراهيم هذا؟ وهذا. انا نجي مع الصح، انا ما فوتش ود بلادي، ما نكذبش عليك. اخويا، يا ابراهيم، انا ما نفوتاش، انا نبغي لها الخير. يا ابراهيم، انايا وين سكنت، وين عشت؟ انايا بكري وين كنت عايش؟ في بوسكي. صاي هو فين يسكن في بوسكي؟ هاو يسكن في بوسكي. انا ناكل اللحم اخي. انا حمزة راني عايش، راني نعرفه مده عامين. انا على حساب الفهامه يا الحاج مشي نعنع انا تبان لي غادي يتفاهموا. حمزة راه يدمر نعنوع، تبان لي بيتفاهموا على راسك، بيدوا لك هذاك الرزق تاعك وكاع. انا على حساب ماني نشوف. وهذا نعنوع خاطيه مسكين، زعما خاطيه هو غير ما بغاش ها هو لا حاضر رود، ها هو لا حاضر. قول له هما بيحوسوا تاعك، بيحوسني يدمرني، هو بيحوس يدمر الحاج. ما تقلق ما ولا الحاج، ما تزعف، ما تقلق ما ولا الحاج. ها ولا العام مانيش بك déjà بدات. لا. ها ولا العام، ها ولا ابراهيم راه يقول لك، قال لك نعنوع مسكين خاطيه. ابراهيم انا خاطيني حمزة. ونعنوع كي الشغل اللي يقول له يسمع ما يتكش يجي ضده، بصح كي كوبي. انا عجبني خاطر ما سمعت حكى لك كلشي، قال لك حمزة البارح اش كان يدير déjà راه تا قال لك الحاج. الحاج انا مانيش ندير بالخلاط ولا حاجة فتنة ولا انا انسان سبيل الخير. انا دوك نعرف نعنوع ونعرف حمزة. والله حاشا الهضرة. لا المهم كشفناه الحمد لله يا ربي، من كشفناه. هذه هي. انا البارح انا تجي ما عشنيش، قلت لك الساعة، قلت لك واه حبيبي عجبتني الحاج راه واقف معاك، والحاج راه يعطيك في النصائح كيما باباك. الله يبارك وما شاء الله. وتعجبني ما تخدعش زعما كلي في قلبك في لسانك، كيما تقول لك حمزة تجي تقول الحاج. ونقول له دير نكشفه direct، انا نهضر direct. انا بانت انا على حساب الفهمه تاعي زعما الخبرة اللي تفهمتها من حمزة وشفت les vidéos، سما حمزة كي شغل يدمرك على شوف حمزة انا نقول كي انت تدي الورث حمزة يقول لك خويا نتفاهموا نتقاسموا، هذه تبان لي ما على بالي. هذا اللي راه يخمم فيها حمزة كيما هكا، حمزة راه يحوس فيا باه نتخاسر انا والحاج، بصح قلت له انا الحاج ما نتخاسرش انا وياه، قلت له الى قامت القيامة نوري. لا في ميزك هذه هضروا. فارس خويا ربي يحفظك. لا انا عند ربي انا ما ندير لا عليك انت لا على ابراهيم لا على حمزة، انا ما نديرش على هضرتكم كل. انا راني مع طريقي نمشي. دير عليا انا يا وندير على واحد، كل من بعد كل واحد يولي غير روحه الى اخر، انا خليها بيناتكم. انا راني عندي طريقي راني نمشي معاه. انا اللي باي يدير رزقي يتقدم، واللي باي يهدر فيا يتقدم، ولا انا كيما قالوا الميدان راهي قدامكم، وليداتي ولعبوا كيما تبغوا. بارك الله فيك. انا خاطيني انايا كيما قال لي حمزة نقول، قال لي ودي هدر في الحاج، وقال لي ديك منا وديك منا وديك منا، وقت الصباح لا جيت عندك الحاج قلت لك انايا حمزة ولا الشيطان فيا عليك وذيك وذيك وذيك، وقلت لك انايا خاطيني وخاطيه، ما زيد جبدو ما زيد جبدني. الله يبارك الله يبارك. هذه شوف انا هذيك دخلت لي في قلبي وعجبني الحاج. شوف الحاج سما يقعد toujours ودورنا ودبلادنا ومنا، ماشي زعما جهويه، بصح انا فاش حاجتني ولي يقول لي غادي نقول له يبيع الحمار، حاشا المستمعين، قال لي هذاك الحمار تاعنا نقول له يبيعه ويروح عند الحاج يقول له خونو. هذه هضره تنهضر ماشي هضره هذه. خاصنا كل حبه يبغي لك الخير ولا يا ابراهيم. ابراهيم ها شوف نقول لك واحد الكلام تفهمني. حمزة مين؟ مشلف. وهذا مين؟ مستغاني. راه مغلطك. شكون؟ ها نعنوع. انا نغلطك وراني مغلطك. او حمزة نسيب نعنوع نسيبه. يا حوجي. ها والله ها انت راك رايح. انا على قلت لك اودي شوف كي يكون الماتش يلعب قارع على l'arbitre يسافر، من يسافر l'arbitre ما تعرف المقابلة شحال شكون اللي ربحوا. الماتش راه حمزة راه خاضي من عندكم. يا هذا خاضي من عند حمزة كيفاه؟ انا صحيح دائما يا ابراهيم خويا، بصح خاطيني وخاطي، انا دائما عندهم، بصح خاطيني وخاطي هاولي. عمك الحاج من بعد نفهمك على كل شيء يا ابراهيم. انا نجي معاك نحن ولا تيلا في هذا السؤال، انا ما تربحنيش لا مع صاحبي. اي والله. يا ابراهيم تبعني يا ابراهيم. يا ابراهيم ساعة في الحاج راه يقول لك خصيك من هذو. ساعة في الحاج قال لك تبع نعنوع على بيت. لا ما تبع لا حمزة. وانا باغي تبعني انا الحاج انا يا ابراهيم. يا ولد السوبيه نسابو ما راهم يحكموا. سما الزكرم عاد دايما الزكرم من عند يا حي ساعة في الحاج. شو ساعفني انا راني نقول لك هذو كي تبغي دير الحية ويبغوا يعرقوك عيط لي انا نقول لك هاك شدي لهم وهاش تقول لهم خاطيك انا راني انا ربي لقاني بك ما تخافش. شوف الحاج تراك خويا ça fait plaisir. الحاج ça fait plaisir. انا عيط لي حمزة. شوف انا عيط لي حمزة هضر لي هضره، ونعنوع هضرت معاه هضر لي هضره. سما دروك انايا دروك انا سما راك توضح لي دروك انايا وربي وشوف ربي كشفاه. قال لك هضرت مع حمزة. لطفا تاعك تاكي. انا بوقضبه. بوقضبه صي هنايا تما انايا ثاني ما خوالي انايا كاع في بوشكي فهمتي. رانا نسالو بعضنا بعض. ايوا بصح كاينه حيه وحده. انا المهم وضحت لك وتبقى بيناتنا باللي نعنوع حمزة نشوبيه. نعنوع كي داير هذا. نعنوع ليس على راسي. نعنوع ابراهيم صنت لي صنت لابراهيم. انا صحيح دايما نسابي مشلف. لا قولوا حمزة نسيبي ما تقولوش نسابي مشلف. مشلف حمزة هكاك حمزة كاع سابي. ما يعرفهمش حمزة ما يعرفهمش. بصح شلف. المهم مشلف واه ما يعرفهمش. انت ابراهيم نسابك مين؟ هو الديوان ما انت نسابك مين؟ انا فرنسا. انا من فرنسا مزوج فرنسا هو. سيد تما سابو في فرنسا عندهم فاميليا في فرنسا. هي ما يفوتوش ولا يفوتوه. انا صحيح مناسب بشلف، بصح حمزة ما يعرفش نسابي انا وين يسكنوا ولا déjà. صحيح مش في بصح ما يعرفهم ما يعرفوه. وحمزة انايا ما يعرفني ما نعرفه. انا خاطيني وخاطيه هولي. انا خاطيني وخاطيه انايا حمزة خاطيني وخاطيه ما يعرفني ما نعرفه. ما يدور عليا. الله حمزة يدير فتنة. شوف بارح بغى يطيحك على راسك، وانا نصحتك في سبيل الله قلت لك اسمع الاقوال تاع الحاج. الحاج فيه غيبه، هو غايب وراقد، وهضرت لي الساعة في الهاتف وقلت لي قلت لك هو حمزة انا فقت له يا نعنوع خويا العزيز. انا نشوفه بعينينا الحاج راه يدير، وحمزة راه يخطط لك. راه يخطط لك هو باي يدمرك على راسك. زعما راه باي كي شغل تروح عند الحاج، سما الحاج على بالي تاكل على ربي وتاكل عليك ويعرفك بلي انت خدام وصدق. alors حمزة كي شغل انت الحاج تغبناه، كي تغبناه الحاج يخاف منك ولا كيتنازل يقول لك صح نلغي ارض غير ما تروحش وتخليني. حمزة من بعد يدور عليك يقول لك خويا ندو النص بالنص، هو في فرنسا وانت في البلاد تدو النص بالنص، تعاسي كيما قلت وما على باليش. شو الحاج؟ شو؟ لا كان والو، قال لي عند ربي ولا الله، قال لي قلت، قال لي الحاج ناس ملاح وديك ومن وكا، قلت له انا يا الحاج ناس ملاح وديك واه ابراهيم، وقلت له ودي انا يا عند ربي انا دايرو كيما بويي وما نفوتهش. وحمزة قلت له هذاك هو اللي باش يشيطني بيني وبينك، قلت له حمزة انايا غادي غنتخاسر انا وياه، ها بيحوس يخسر بيناتنا. يا اخي انا الحاج شوف، انا الحاج ما نفوتكش دروك مي راك تهضر معايا هكا. انا حمزة يحكي لي كل كبيرة دعاء السلام عليكم، كل كبيرة وكل صغيرة. انا نعنو اني هضرت معاه وهضرت معاك سمو. المهم انا ما الى الرسول الى البلاغ. واه صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. وحنا ما قلنا والو، حنا ثاني قلنا ما قلنا والو عند ربي يا خويا ابراهيم، حنا هضرنا لا لا هي زعما كان انا قلت صاحبي انا نفوت صاحبي انا شوف انا قلت لك عرفتك سفيان. انا على الحاج ما نتفاهموش parce que انا نشوف بعيني الحاج راه داير لك في الدنيا تمتي. بارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله. الحق يقول، الحق يقول. واه اسمع ابراهيم اذا كنت تجي معايا ولا تجي معايا. اسمح لي من فضلك، حاشا المستمعين. هذاك الحمار حاشا زعما المستمعين ما يتزعفوش، هذاك تاعك ولا تاع الحاج؟ هذاك تاع الحاج خونوه. شت خونوه. علاه يقول لك بيعه، علاه يقول لك بيعه باش يدير فتنة بينك وبين الحاج. دروك خونوه راحة، خونوه ها ولا لا خونوه بركاكه ها وخونوها. لا ماشي ما تشوف فيا من الحاج، انا والله ما بعتو الحاج. لا انت تقول لي بعتو الحاج، انا والله ما بعتو. راك تشوف فيا. حمزة انا قال لي بيعو، ابراهيم حمزة قال لي انا بيعو، حمزة قال لي بيعو، ها قال لك لا، كما قال لي مسكين ما قال لي شو. سمعتكم تهضروا عليه، الحاج سمعتهم يهضروا عليه بصح ما تقدرش تقيس على رقبتك وبعد ظني لا ما يقيس واحد على رقبته، ما يقيس واحد على رقبته. انا الحمار ما بعتوش. لا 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 الحاج انا قلت لك شوف ذاك النهار من هذاك حبيت قلت لي فوتها الهضرة فوتها، قلت لك راني خايف الا نفوتك انت. لا لا ما تفوتنيش الحاج، انا ما تفوتنيش. ولا بيدير على حمزة دبر راسك. لا لا ما نديرش عليه الحاج. انت من هضرنا على الحمار وقلت لي الحمار ما الحمار. لا لا والله انا والله لا شفت فيديوهات بزاف مع الحمار حتى ما ولاش يبان. سما pratiquement نبغي نهضر، وحمزة كي شوف سمعته هضر لي على اللي قلنا قلت بالك الله اعلم الانسان ما يقيش على رقبته. عند ربي ما يقيس على رقبتي انا. راه غاليين شوية شحال بعت؟ هادي انا ما بعتوش الحاج، ما بعتوش انا. صوتني ديك نهار انت ديك نهار صوتني شاري سيرفات وشاري تينيتا وكاع، قلت زعما باع الحمار. اي قلت بالك. لا عند ربي هذوك كنت لامهم، هذوك لا كنت لامهم هذوك. قلت راني سامح لك دابا. ياه راني سامح. هادي الحاج تدور. بصح شوف الله يبارك الحاج، والله لا شوف قسما بالله الحاجة البارح كي يطلع معنا ما ولا يضحك ما ولا يهضر، اليوم راه معاك الله يبارك شوف راه يضحك ويهضر ويعبر عن الشعور. نقول لك حاجة ابراهيم، والله لا طلع خيانة عليا، والله ما على بالي البارح. والله ما على بالي. يا بصح حنا البارح كنا نهضروا في الواتساب، قلت له كون عيطت لي وقلت لي الا طلع، قلت لي كنا نهضروا هضرنا في الخاص الناس ما تشوفناش كيما هكا. بصح انا شت. انت شت؟ انا شت هذوك قدم قول له قدم تاع بكري، هذوك تاع ديك النهارات من هدرنا وكاع طلعوهم الناس، شفتهم طلعوهم. لا لا دوك بكري الحاج، دوك بكري. انا اللي قديم ماشي تاع البارح اللي تفرجت. شابي نقول لك انا والله انا الا قلت لي الحاج انت قديم ربي الله يديرنا. الحاج ابراهيم. المهم شو حبيبي نهضروا من التالي، هذا حمزة انا قلت لك ما يلعبلكش وما يديرش بيناتكم وما يديرش بين الحاج. شوف الحاج راه عوض باباك وراك عاجبني، راه مطلي فيك ومطلي فيه، انا نشوفو بعينينا. شوف هنا شوف كي تهضر في الحاج ويدوروك على الحاج، سما هنا نقولوا انت راك تظلم. انا يخسر كاع. انا درت غلطه. كانت فيا هضرت مع السيد وكنت كان خاص، كنت مخصوص، كان خاصني صوالح للدار وكاع. بعت القصبة بلا ما يعرف الحاج. لا الحاج ديك الارض عطاها لي انا، قال لي راهي ليكم، بعد قال لي يا ودي انت على بعت القصبة. صح. ها هنا ديك الارض عطاها لي الحاج. مضروبة. كانت مضروبة، ها والقصبه تاعها انت قلعتها وبعتها، قلت انا نبيعها اللي كيديها خير. سما ما بغيتش تخسر، ما بغيتش تخسر. بعت القصبة انايا، مازال ما بعتهاش، عطاني السيد عطاني 300,000، قال لي هذه عربون. انت الحمار شحال بعته كيما الحمار حاشا؟ ديما بعت الحمار. فهمت. انا مشيت تقول لي نتستي فيك ولا ندير في الهضرة ولا حاجة، اسمح لي غلطه زعما. لا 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 راك مسامح، مسامح كريم، انا نسمح لخويا. شا ولا الحمار ودي تراك دير على ذا، تراك دير على ذا يا ولا الحاج. انا الحاج غير الساعة من حمزة هضر زعما تهموت، زعما شو راه متهوم. واه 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 الحمار انا ما بعتوش. الحمار انا كي نبيع الحمار انا مريض من راسي، الحمار تاع الناس نبيعو انا. هاو كي نبيع الحمار تاع الناس راني مريض انايا. شو مرت انا تزيرت لي شان الحاج، تزيرت لي شان، تزيرت لي شان، تزيرت لي شان وما بعتوش. المهم نعنوع ما تمشيش في جرات حمزة، هذاك حمزة لا لا. ما هذاك كنت زعفه. شوف تبيع الحمار وتبيع الدار وتبيع كل شيء كاع الممتلكات تاع الحاج بلا ما يعرف. وي دابا لك راسك يقول لك ان شاء الله ديك الورقة راه نبكر نقول له انت لا تفوت. لا قول لي فوت الورقة تاع ما يفوتهاش. انا مع حمزة ما يفوتهاش. يا ودي حمزة راه ينصح فيك، ينصح فيا انايا، راه ينصح فيا انا. معايا خطره برك حمزة وهضر معايا عند ربي وقال لي انا ما نصح، قال لي فيك، قال لي منا ومنا ومنا، وقلت له ودي الحاج انسان زين، انا بان غشها انا ما نفوتهش. واه انا على هضره حمزة وخليه ينصحك، حمزة ينصحك. انا قلت له بان نفوته ما نفوتهش يا وليدي. انا قلت له الحاج خط احمر. انت شوف الحاج قلت له انا كون يقول لي موت نموت. حسن واه انت راه كاين ابراهيم وحمزة. واه ابراهيم خويا انا يا ما ابراهيم وحمزة. واه اما تبع هضره ابراهيم ولا تبع هضره حمزة؟ سفيان ربي يحفظ خويا. واه لا لا انا نتبع حضرتك، انا نتبع حضرتك وهضره ابراهيم، راهم ينصحوا فيا. لا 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 واه وما انت يا الحاج؟ ابراهيم وحمزة ينصحوا فيك. لا انت يا ابراهيم، حمزة مش ينصح فيا، انت يا وابراهيم راكم تنصحوا فيا. حمزة يدير التهلكة. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم. هذه هي حمزة راه يدير التهلكة. انا البارح فقت باللي ما يبغيلكش الخير، كي ستا قال لك عاود كينغ، كي ستا يقول لك عاود ولي الشمه، هذه اللي عرفتها باللي صاي ما يبغيلكش الخير. شكرا. حمزة مع ابراهيم قول له الحاج قال لك انا نعطيك نعاونه في حياة وحده، اذا خاصته كارت الوفاة تاعو نرسلها له من الى رياو عليه، رياو عليه ولا مازال؟ يا ودي الحاج تعرف شي اللي عجبتني انت النصيحة تاعك سما قلت لها ودي باش تحب الشمه لازم تاكل الفول كيما هكا. والقروب همالي واحد شي ناس ما ولاش يقولوا لها هذه الهضرة، تقول لها كيف واحد يبغي لك الخير تعيش parce que الحاج غادي يستحقك، يبغي البنية تاعك تكون مليحة، صحتك الله الله، غادي تضرب البيض واللبن تاع البقرة ويقلشك يسيبك هكا انت تسمع له كيما ولده وكاع، سمع عندها غير انت في الارض. بالعكس حمزة لا، حمزة قال له وري لي واحد دار الشمه ومات. هيا ها الحاج حمزة ولا يقول له وري لي واحد دار الشمه مات. والله لا ماتوا ماتوا والله كاين اللي مات، ماتوا والله ماتوا، عاد غاشي ماتوا. انا يا ابراهيم، ابراهيم واه ابراهيم واه انا قلت له صح، قلت له الشمه واه صعيبة بالك ما تشبه. انا يا قلت له ما تحطش انت ولا اللي يدير الشمه ما تحطش الشمه في الطابله، وهو ولا يحطها في الطابله قدام الماكلة للذراري وكاع، قلت له خوف على الذراري، استحفظ على ولادك، دير البلاصة اللي ما يشوفوهاش الذراري. راموس ربي يحفظك خويا. واه. انا قلت لك الذراري حرز الشمه، الذراري ليك والناس اللي دير الشمه، الشمه صعيبة، تطيح في ماكله، تطيح في حاجة ذراري ياكلوها، الشمه ماهيش سهلة باه تدخل في الكرش. هو ابراهيم يديرها ياكل بها، يشرب قهوة بها، ياكل بها. بصح ربي يعفي عليا الحاج، كملت معاه مازال وين من البارح الحاج، والله الحاج والله يبارك، شفت بلبن راه بان بليبن كشوط سمن شوية سبحان الله. ولا يا مش من والو. سمنت بريت. شوف امالك بريت. قال لك جيب لي التفاح في بلاصة الشمه، الا التفاح غير دير الشمه تاعك. قلت له جيب لي التفاح، جيب لي كل يوم جيب لي حبه تفاح وتعطيك نخدم. وطيب لي عندي جهد. قلت له كل يوم جيب لي حبه تفاح. قلت له طيب لي عندي جهد. سما هو ما كلاش تفاح بيوكلك التفاح. بارك الله فيك. التفاح راه يدير فيها من الحبة، غير دير الشمه. في بلاصة الشمه جيب لي تفاح الحاج. لا ساعة في حمزة اي ساعة في حمزة ودير الشمه. ابراهيم خويا ربي يحفظك، واش باغي نقول لك انا؟ ساعة في حمزة. انا والله لا نبغي لك الخير، انا والله لا نبغي لك الخير. ها ايوا انا على بالي بلي تبغي لي الخير، بصح الواحد قلت لك المشتري جاية وكاع ابراهيم، المشتري جاية وكاع الواحد يبغي حاجة. نجيب لك البكاس. الواحد يبغي العدس ويبغي اللوبيا وصوالح حاميين وكاع في المشتري تعطيك نخدم. راه جاي البرد وكاع. هاو انايا كيما كتجيب لي القهوة وتجيب لي كسره وحده وكاع، انايا ما نطيقش نخدم. البرد يلبس فيشكا. يلبس ولا اسمع شنو نتفرجوا، قول له الفيشتا في البرد عشان هذيك اللحم، وتجيب لي اللحم وتجيب لي التفاح وتجيب لي العدس وتجيب لي اللوبيا وكاع. نروح نقلع الصون، قلع كيما هكا الحاجة اللي ما درناش كيما هكا ما نديرو والو، الخدمة ما نجمش نخدم وبحيره ولا غير يبسط. ارجع بحيرة ولا لا يبسط. عطوني دقيقة راني جاي، دقيقة. صح. دقيقة. هذا هذا بليك، هذا ابراهيم، هذا يحوس يدير الخير، يحوس يدير الخير هذا. او فهم انت، فهم انت، فهم هذا يحوس يعاونني انايا. ها والله انت ماك عارف والو. وحمزة يحوس يدمر فيا باه انت تحبسني. هذا كون يسيبني ابراهيم، كون يسيبني كعلى خدامه معاك. وحمزة بيحبسني ولا ما تحسيش. هذا فاني ما تامنش فيه، هذا فاني انا مش مامن فيه، انا مازال ما عرفتوش مليح ما عرفتي. لا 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 واش ولا ما ندير عليك، لا انت ابراهيم لا على حمزة لا على وراح مع الشرح يدير لي قال لك. انا.